السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنبدأ بحل بوكلت اللي هو بتاع الأزهر 2018-2019، يعتبر 2019 بتاع السنة اللي فاتت. إن شاء الله للي عايز نسخة من الامتحان دوت ممكن يبعت لي في تعليقات ولا حاجة، أو يبعت لي رقم واتس أبعته له عليه. نبدأ كده الامتحان إن شاء الله. Number 1. علا is nervous because she talked to the class before. علا is nervous، خلي بالنا كلمة is دي present، يبقى present عايز present. طيب تمام، يبقى الإجابة has never given. أنا كاتب لكم كده إن لو كانت علا was يبقى ماضي كنت هختار had never given. يبقى البريزنت بيحب جنبيه present أو مضارع جنبيه مضارع، والماضي جنبيه ماضي. يبقى الإجابة هنا has never given رقم D. Number 2. My father said that his teacher was very strict. قال ان المدرسين بتوعه كانوا حازمين، او المدرس بتاعه كان حازم. طب ايه الفرق بين strict و serious؟ strict حازم يعني شديد في السيطرة على الفصل، لكن serious جاد يعني ما بيهرجش، عكسها funny. فبيقول لك هنا ما كانش بيعرف يتكلم، يبقى احنا بنتكلم على الحزم، يبقى رقم B. Number 3. Are there any tickets available؟ يعني هل في اي تذاكر متاحة for the tennis match this evening. Number 4. The teacher says، المدرس بيقول that we relative close next week. ده كده الكلام ده future، و says ديت مضارع، فالكلام مش هيتحول للماضي. طيب يبقى هنا الترتيب للفيوتشر اللي هو are studying. انا كاتب لكم هنا ان رقم A لو كان فيها are كانت تبقى صح. Number 5. أحمد thinks that it is a hot to play tennis in the park today. طبعا في قاعدة اسمها to adjective to infinitive أو to صفة to مصدر، فهنا في hot to يعني to صفة to، يبقى الإجابة رقم D. Number 6. The publisher told the writer that the deadline آخر ميعاد للكتاب هيبقى إبريل القادم. Number 7. The phone is too expensive for her to buy. برضو قاعدة to غالي جدا عليها إنها تشتريه، فمش هتقدر تشتريه عشان معهاش فلوس كفاية. Number 8. It is useful usual for people to suffer from. من المعتاد أن الناس تعاني من stress. نخلي بالنا كلمة from ده حرف جر، حروف الجر بعدها اسم، فالاسم هنا كلمة stress معناها ضغط، stressful معناها مضغط، stressed يعني مضغوط. فيبقى هنا الناس بتعاني من الضغط، رقم C. when they have an important job، يكون عندهم وظيفة مهمة. Number 9. The math test الامتحان was very challenging يعني ذو تحدي، so nobody did very well، محدش حل فيه كويس. Number 10. You can see علي now because he has just arrived. نخلي بالنا قلت لك المضارع جنبه مضارع، فهنا مش هينفع اخد رقم دي لانها ماضي، يبقى هنا كلمة كان سي ديت مضارع، اخدت جنبها has just arrived معناها توا وصل، الإجابة رقم C. 11. Ships can see where to go at night and in bad weather because they have radar، رقم A. Number 12. Those men our house yesterday morning were decorating. الزمن ده past continuous، خلي بالنا من الكلمات الدالة على الماضي المستمر ان انا اقول yesterday وحدد معاها وقت اللي هي yesterday morning. يعني عارف لو yesterday بس من غير morning اقول decorated ماضي بسيط، لكن yesterday معاها وقت زي كلمة morning يبقى ناخد past continuous اللي هي were decorating. Number 13. A new school near my home and it will be opened next year. يبقى دي كده passive، مدرسة جديدة تبنى، يبقى is being built، رقم D. Number 14. The color of this new car is horrible. لون العربية ديت فظيع وحش، I don't like it at all، إجابة رقم C. The secretary interrupted the teacher's lesson. قطعت الدرس بتاع المستر to say that he had an important phone call، يبقى الإجابة رقم A. interrupt يقاطع الكلام، لكن interpret يعني يترجم فوري. Number 16. The police said that the windows، قال الشبابيك هي اللي كسرت، لا اتكسرت، يعني الكلام ده passive، يبقى had been broken، رقم D. Number 17. The policeman threatened هدد to arrest the man because he was scaring people، لأنه كان بيرعب الناس. Number 18. My mother me to help her to do the shopping this morning. خلي بالنا ان كلمة get الوحيدة اللي بعدها مفعول و to المصدر، باقي الثلاث اختيارات التانيين بعدهم مفعول ومصدر بس، يبقى got me to help، الإجابة رقم A. 19. Don't be late، ما تتأخرش. the bus الأتوبيس، يبقى دي جداول مواعيد، يا باص أو ترين أو بلين، يبقى leaves، رقم A، يبقى ده مستقبل بجداول مواعيد، الإجابة رقم A. 20.
The question was a difficult that في قاعدة اسمها so صفة that يبقى so difficult that nobody could answer it. الإجابة رقم A. بعد كده القطعة هبة had worked in nursing اشتغلت في التمريض for many years لسنوات كثيرة. She was in charge of كانت مسؤولة عن 4 ممرضات. تمام. She was respected كانت تحترم by each member of staff من كل أفراد فريق العمل. At the hospital it was difficult and sometimes very stressful work عمل مضغط. She was responsible for the health مسؤولة عن صحة of a lot of people كثير من الناس. However ومع ذلك she always felt happy تشعر بسعادة when people recovered and finally went home again. She always found this very rewarding تجد الوظيفة دي مجزية جدا. She worked such long hours اشتغلت ساعات طويلة that it was sometimes difficult to be sociable صعب عليها انها تكون اجتماعية after work بعد العمل. She usually went home تذهب للمنزل and watched the film on television with her family مع الأسرة. She found this a good way to unwind دي طريقة حلوة للاسترخاء. It was a Tuesday morning كان يوم 3 الصبح. هبة had started work very early that day and she was doing her regular check of the patients بتفحص العيانين. She gave them their medicine and made sure that they were comfortable. Then she went to check a new patient مريض جديد. He was in a private room في حجرة خاصة separate from مفصولة عن the other patients. He was a man who had been sent to the hospital the night before. تم إرساله للمستشفى الليلة السابقة after a bad traffic accident بعد حادثة فظيعة مرورية. هبة looked at the man who was unconscious when he first arrived. كان فاقد الوعي لما وصل. هبة had seen him شافته before من قبل. He was a famous actor كان ممثل مشهور who everybody in her family knew and liked. كله عارفه وكله بيحبه. The doctor said قال that he had suffered a bad head injury إصابة في المخ فظيعة أو شديدة from the crash من الصدام. He was so ill كان مريض جدا that he would have to stay كان يجب أن يبقى في المستشفى in hospital for many weeks لأسابيع كثيرة. But something was very strange كان هناك شيء غريب جدا. هبة had seen him شافته في فيلم the week before. In the film he had to go to hospital after an accident بعد الحادثة and he had later died وفيما بعد مات. هبة didn't want that مش عايزة الكلام اللي حصل في الفيلم to happen in her hospital في المستشفى بتاعتها. Number 1 why was the man who came to hospital unconscious لماذا كان فاقد الوعي؟ يبقى الإجابة he had a bad accident لأن كان عامل حادثة فظيعة. تمام كده. اللي بعديها why do you think لماذا تعتقد ان هو محطوط في حجرة خاصة؟ he was famous لانه مشهور. في اجابة كانت محيرة شوية ان عنده مرض خطير. طبعا دي غلط هو مش مرض هي حادثة. تمام كده. Number 3 what was unusual ايه الغريب؟ خلي بالنا ان كان في جملة فيها مكتوب stranger هطلع عليها خط اهوت حاجة غريبة ان نفس الحاجة حصلت في فيلم. يبقى الغريب او الغير معتاد للممثل اللي جه المستشفى ان the same thing had happened to him in a film حصل له في فيلم. يبقى ده بسبب كلمة strange المكتوبة في القطعة. Number 4 where does this text come from؟ القطعة دي منين؟ هو كاتب لي هنا في رقم دي حط حرف الاس بس هو كان ناسين يكتبوا ان هي a story. دي غلطة كتابة من البوكلت بس هي متاخدة من قصة. Number 5 what did هبة always find rewarding؟ ماذا تجده مجزي؟ اللي بتجده مجزي نطلع فوق كده اهيت بص كده فوق. يبقى هنا في السطر الرابع تقريبا she always felt happy when people recovered and finally went home again. بص كده كاتب بعدها ايه؟ هي وجدت الكلام ده rewarding. يبقى دي اجابة نمبر 5. نمبر 6 what was it why was it sometimes very stressful؟ ليه مضغط الشغل بتاع هبة؟ طيب ديت نمبر 6 الشغل بتاعها مضغط ليه؟ اهوت she was in charge of 4 other nurses مسؤولة عن 4 ممرضات آخرين. والحاجة التانية إن she was responsible for the health of a lot of people ومسؤولة عن صحة الناس. يعني مسؤولة عن ممرضات ومسؤولة عن صحة الناس. والكلام ده بيقول لي إن هو stressful مكتوبة هي في السطر الثالث. بعد كده نمبر 7 what do you think؟ ماذا تعتقد إيه اللي هيحصل للدكتور عفوا للأكتور الممثل؟ هقول I think he will die because it was a bad accident لأن كانت حادثة فظيعة أو وحشة. Do you think that هبة was a good nurse؟ ممرضة جيدة؟ هقول yes because she was respected by each member. ونكمل الجملة ديت من فوق لأن كانت تحترم من each member كل فرد of staff at hospital. ماشي لأن كانت تحترم من الكل والمسؤولة عن كذا وكذا فهي طبعا يبقى كده ممرضة شاطرة.
انا بس ايه كسلت اكمل الكتابه، لكن انت كمل الكتابه في الامتحان ان شاء الله. القصه What is the reason؟ ايه السبب ان راسندل ان هو كسلان؟ الاجابه because he comes from an important family، ان هو من اسره مهمه. Number 2 Why wasn't Rosendal as sick as the king؟ لماذا لم يكن مريض مثل الملك؟ لأنه أكل قطعة كيك واحدة. بالإجابة he did not eat as many cakes as the king. رقم C. Number 3 What do Sabt and Rosendal find؟ وجدوا إيه؟ لما رجعوا الهانتنج لودج في الفورست وجدوا the body of Joseph، جثة جوزيف. بعد كده What do you think might have happened؟ إيه اللي كان ممكن يحصل لو سابت وفريتز هم كمان كانوا تسمموا؟ الإجابة مايكل would have been the king، كان هيبقى الملك and imprison، ويسجنهم كلهم them all. تمام. Number 2 Do you think it was a good idea for Rosendal to give due care؟ كان مهم إن يدي اهتمام بالفقراء؟ Yes. To make the king popular، عشان يخلي الملك محبوب and not to be against him، مخليش الناس ديت تبقى ضده if he fought ديوك مايكل، لو حارب مايكل. Number 3 Rosendal's position in society، مكانته في المجتمع اديته فرص. ايه الفرص دي؟ موافق؟ اقول له موافق. ليه؟ هقول له بقى الفرص اللي هي المهارات بتاعته والفرصه اللي اتيحت له. اللي he went to German school and German university, he could speak many languages, he was good with gun, good at riding horse and a good swordsman, he had an opportunity to work for Sir Jacob in an embassy، فرصة يشتغل مع سير جاكوب في السفارة بعد 6 شهور. Number 4 Why do you think that Fritz and Sat looked up؟ ليه حبسوا أم جوهان مع الملك؟ because she overheard، لأنها تصنتت على their plan to save the throne، تصنتت على الخطة بتاعتهم لإنقاذ العرش and stop Michael from being a king، وإن هم يمنعوا مايكل من يبقى الملك. الديالوج هلو عزة، هلو منى ولا نهى. I haven't seen you for a long time. وسؤال الإجابة بحاول trying to decide أقرر what to do أعمل إيه في المستقبل. يبقى السؤال what have you been doing؟ أنت بتعملي إيه؟ بعد كده بحاول أشوف أعمل إيه في مستقبلي. It was a very difficult decision، قرار صعب. فسألتها سؤال قالت لها to become a nurse. يبقى السؤال أنت قررتي تعملي إيه؟ what have you decided؟ ماذا قررتي؟ أنت عايزة أبقى nurse. First they are needed، مطلوبين very much not only in Egypt، مش في مصر بس لكن everywhere in the world. One would never be out of a job، عمرك ما تبقى بلا شغل. And second، وثانيا قلت لها second I like helping other people، both doctors and patients would depend on me، كله بيعتمد عليا. I may even save أنقذ some patients lives، أنقذ حياة المرضى. It sounds like a great profession، مهنة عظيمة. but قلت لها الجامعة في علامة استفهام تعجبية، يبقى لازم تطلع في الحتة اللي فوق في السؤال اللي قبليها. What about university؟ قلت لها university but many nurses now are university graduates، خريجين جامعة and study for higher degrees. عايزين هنا قلت لها جملة the salary nurses get is very good، المرتب حلو. كان المفروض أقول لها what about the salary، بس هنا مفيش علامة استفهام، فأهرب من الحتة دي وأقول إيه tell me about the salary، اخبريني عن الراتب. قلت لها the salary nurses get is very good they are very well paid. ننزل على الترجمة. In 2003 دكتور قريمات أو السيد won an award، فازت بجائزة as one of كواحدة من the world's best scientists. في عام 2003 فازت الدكتورة قريمات السيد بجائزة كواحدة من أفضل العلماء. Everyone should play a positive role in developing our country and achieving progress. يلعب كل فرد دورا إيجابي في تطوير بلدنا وتحقيق التقدم. التكنولوجيا الحديثة سلاح ذو حدين، لذا يجب أن تستخدم بحرص. Technology is a double-edged weapon so it should be used wisely، تستخدم بحرص أو بحكمة. لقد كتب الروائي عبد التواب يوسف العديد من قصص الأطفال المثيرة. The novelist عبد التواب يوسف wrote a lot of interesting children's stories. ويبقى كده خلصنا الامتحان، وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. ولو حبيت تنضم لجروب الواتس عشان يوصل لك ملف PDF للامتحان، مرة مش محلول ومرة محلول، وملف صوتي كمان لو عايز تحتفظ بيه عندك، كلمني على الواتس أو اكتب لي في التعليقات واكتب لك رقم الواتس. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.